بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ازيكم؟ أتمنى رب دايما تكونوا بخير إن شاء الله. معلومات مهمة جدا يا جماعة بالنسبة لمرض الأطفال ونزلات البرد اللي عتجيهم. في حاجة مهمة جدا الناس غايبة عنها، وهي أهم من إنك أنت تدي الطفل الدواء أو تدي العلاج أو أي حاجة. أول حاجة إن أنت تتأكد إنه الفالنة اللي لابسها الطفل أول فالنة، يعني أول طبقة من الفالنة، أول فالنة لابسها الطفل اللي هي اللي بتبقى نص كم أو حمالة دي، بتمسكها بإيدك كده وبتشوف لو فيها، لو لقيتها مبلولة، مهما تدي لطفلك الدواء والعلاج برضه هيفضل يكح وهيفضل تعبان وهيفضل عيان ومش هيخف أبدا. يبقى أهم حاجة ليه الطفل بيقعد يجري طول اليوم، بيفضل يجري طول اليوم، بيحصل فيه تعرق أو عرق، لازم تغير له الفالنة اللي هو لابسها فوق اللحم على طول. لو لقيت فيها مية على الصدر لازم تغير له جميع الملابس اللي هو لابسها. يبقى دي أهم حاجة، أهم من العلاج وأهم من أي شيء زي ما حضراتكم عرفتوا. يبقى أول حاجة إن أنت تشوف الفالنة اللي لابسها فوق صدره على طول وتغيرها له لو هي اتبلت مية. الحاجة التانية لو عنده كحة أو يعني ضيق تنفس أو حاجة، الزعتر يا جماعة ممتاز جدا ما شاء الله عليه بصراحة. ده مثلا ما نعمل حلبة والكلام ده، نعمل كوباية أو كوبايتين زعتر للطفل. طيب ازاي ندي أو نقنع الطفل إنه يشرب الحاجة دي؟ هتجيب سرنجة مخصصة للدواء من عند أي صيدلي. بعد ما يبرد الزعتر أو اليانسون بتبدأ تعبي السرنجة دي وتديها له، بتبقى محليها له بسيط طبعا عشان يبقى طعمها حلو، والطفل بيبدأ يشرب معاك. الحاجة التالتة، لو طفلك بكح جامد والكلام دوت، العسل الأسود ممتاز جدا على الريق. العسل الأسود بق صغير عسل أسود ممتاز جدا ما شاء الله عليه بصراحة، بيخفف الموضوع الكحة ده. الحاجة الرابعة، لو طفلك بيروح حضانة أو بيطلع الصبح في الهوا، تمام، لازم تتقله في الهدوم طبعا. الحاجة التانية إن أنت تلبسه كمامة. لازم أهم شيء الكمامة دي يا جماعة، تلبسه كمامة، وأول ما يدخل الحضانة يخلعها عادي فيش مشكلة، بس الهدف إن أنت بتمنع عنه صدمة الهوا أو صدمة البرد اللي بتبقى برا عشان ما يستنشقهاش. فالكمامة مهمة جدا عشان صحة طفلك، خاصة هو طالع الحضانة والكلام ده. دي حاجات يعني حبيت أقولها لحضراتكم على السريع، وإن شاء الله ربنا يشفي يا رب. نسأل الله أن يشفي جميع المرضى ويحفظ لنا أولادنا وبناتنا. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله.